بناتي، انا جيت لكم عند خدوز، انا جيت لكم اختي عند خدوز. توحشت، قلت لكم خدوز مريضه. انا جيت اختي، شفت هادو مع المشاهدين والله حتى كيسولوا عليك. يسوع عليكم الخير والمرحبا. نيتي كنت عيانه شويه وضاعت ليا واحد المراة حبيبتي واختي، بقى فيا الحال. قلت لفاطمة والو تجي عندي، راني مديومه جي عندي، وهي جات مسكينه يا وليدات، الله يجيها الخير والربح. الله حب ماكي مع مينا. مينا هربت عليا وسدت عليها في دارها وخلاتني انا بوحدي. واخا نوريها، هيا جات. خلاتني مريضه وهي مشات لدارها وسدت عليها وخلاتني انا كالراس المقطوع. وتا جيت انا عاد جات عفريت. الباب جات فاطمة عاد جات. آه. شوفوا الحباب المجرمة راسها تصلي. ها يا مينا كتصلي. ها الله يتقبل لك يا مينا، الله يتقبل، الله يتقبل. كاين الله والموت. صلي لي مع راسك مينا، ان شاء الله معاها، ان شاء الله غتصلي مينا وغتولي هي راه كانت مرا معقوله، الله يعمر لها الدار. ودابا غتزيد ان شاء الله مع دار عباس، ما نعاودش ليكم. بغات تبقى عزيزه عليا، غتبقى تصلي مينا. ساعة الضحك ضحك، وساعة نشاط نشاط، ولكن ساعة المعقول معقول. دابا حنا كنوجدوا في فطور الكبيدات احنا اختي. عليك الزينب كتقلي الحوت. اخيتي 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 اختي، على الطبيعة المقله والحوت. ها روحك غسل المواعن وضحى اش كديري؟ كتعصر الليمون في الحال السخون. واختي عصر الليمون راه عندي روبا. عيت اختي عيت. عندي معاكم مع يومين وغدا غدا ان شاء الله ويحل الله، وغادا نمشي بحالي وخليكم اختي الكبيدات. ها يا مينا توحشتو مينا. انا المشاهد. هذه يا مينا توحشتوها. لاباس عليكم، دايرين مع الصحة، مبروك عواشركم باش متمنيتو ان شاء الله. وراه ما كاين غير الله والموت عباد الله، راه كاين الله والموت. راه كاينين شي ناس اللي ما تيعرفوش الموت واش كاينه خالق الله، تيعرفوا الموت لا مشاو يعزيو، تيعرفوا الله. وملي تيخرجوا من دار الميت ما تيبقى يعرفوا لا الله لا موت. ياكلوا في اللحم الدريات ولا ياكلوا في اللحم عباد الله وياكلوا في الحرام وعايشين، قال لك واصلين، وفين واصلين الله يعلم، ما عرفناهمش فين غيوصلوا. هو تتسيا. الله يهديهم. انا وراك قبل وراك. دابا نتفرجوا، قال لك الفال هو هذاك، مازال نشوفوا. اليوم طويلة على الكراويله تت. ولكن الكراويله راه غتم غادا بوحدهم ولا راه غيطيح منها، حيت هو ما غاديش يقبل داك الشيء اللي كاين. مازال غيدير الله الخير. مازال لكم واحد السيدة صاحبتنا وختنا وكابره معنا في الحي، الله يرحمها ويوسع عليها، سعيدة، والله يصبر وليداتها واختها زهره، والله يصبر خديجة، والله يصبرهم كاملين، وايوب الله يصبرهم كلهم، عبد المغيث حتى هو مسكين الله يصبرو مع ميمتو. كانت مراة الله يسهل عليها، وكانت تعطي وتمد وما تمنش، واللي دارتو ما تتقولوش نهائيا. وهي غير سعيدة. تخلي بينه وبين الله، بينها وبين الله. والله بنادم راه يشري لك باريزيانه تلقاها وصلت لتطوان، انت كاينه في كازا وهي راه في تطوان الباريزيانه تتسارع. اي والله يهدي ما خلق وصافي، هادشي اللي تنقولوا. الله يهدي والله ياخذ الحق. عطاتنا ومدت لينا ومعانا، الله يوقف علينا. وما مولا فيقه ما كذابه ما والو، والو. ايوا راه كاين على الله والموت. راه اليوم معانا تيا وغدا ما تكونيش وغدا ما نكونش انا، وغادا القضية راه كاين على الله والموت. الله يجعل ربي يعطينا حسن الخاتمة ويعطينا الثبات عند الممات. الله يثبتنا، الله يثبتنا. ما غيفكوا لا طوموبيلات ولا فيلات ولا فلوس ديال التصاور محروقين لا والو، ما يدوم الا وجه الله والو. تتدي شبر وجوج مترو ديال الثوم، الله يعاوننا ويعاونك. هم الدنيا تيبقى في الدنيا والحمد لله. كاين اللي كان جيعان مسكين ملي شبع يتحب راسو غيبقى عايش غير هو يدور كي راه الدبانه وتتموت، راه ملك الموت تيموت. عباد الله، عباد الله، اللي صايقين وغاديين قد الماسق وبقات التفلعيص والو، ما كاينه حتى حاجة. انا حاوي وراه حر سعيدة دوزتها، دوزتها ولا بغات الموت تجي هي مسكينه جات. عمرها دارت شي فيلم. عفوية وبنت الشعب وتبرك معاك في الارض. وحده اخرى كابره معايا واختي، واخا انا ما تنهضرش معاها تتبقى اختي، تتبقى اختي حتى هي بحالها. اللي تيعطيوه ما تيقولوه، اللي تيديروه ما تيمنوه، اللي تيديروا مع الناس ما تيقولوش. الحمد لله. الله يستر، الله يستر. سعيدة تاكل معاك السفوف الحصيرة وهي عندها مع تحمل ديال الله يرحمها. مقور في هاد النهار. واحد شاري جاروقه ب 20,000 تسحب راسو شي خدامنا على قلوبنا ديال الهنا ديال الشمس. دوزنا الحمد لله ومستورين، ما دوزناش مفضوحين. والحمد لله. مفضوحين. ربي ما غيحاسبناش، وتنقولوا ما غيحاسبناش، وداكشي تيبقى بينا وبين الله. ان الله غفور رحيم. ما تكونيش مع العبد منك بين الله، توبي واستغفري لمولاك وصلي بينك وبين مولاك. دايبه. صافي. عمر شي ريال ديال شي دريه ما دخلتو لك شي حرام، ما كنت بحال شي حد. بنادم تيمشي للموت وتيبكي ويتغبن وهو عايش في الحرام، عايشين في الحرام. زنوب. البنات غنشارك معكم الصداقة. حنا غاديين عند خالتي سعيدة الله يرحمها، حنا والحباب خالتي مينا وخويا حميد، خويا سيمو الكراكي. غندو صداقه ونبركم مسكينه مع بنيتها. ها انتم الله يكبر بكم الكبيدات ويجعلها صداقه مقبولة يا ربي لهاد الناس، والله يرحمها يا ربي. الله يرحمها مسكينة، الله يثبتها عند السؤال. يا ربي يا اميره، كانت اختنا وحبيبتنا وصديقتنا. خيرها سابق. خيرها سابق علينا. الله يجعل ربي يرحمها يا ربي، الله يجعل مثواها الجنة. وهاد الناس الله يجعل تكون صداقتهم مقبولة. قالت لك مينا ماشي مشكل البنات صورها بتبنيكس، لا اب لا ام. مينا بصح مسخوطه. يا ولي مشاو لي حباب وش بقى لا مشاو. قال يا الله. الدنيا بقى الله سبحانه وتعالى. الله احسن من كل شيء. لينا كاملين بقى الله سبحانه وتعالى. كلشي اللي ما برقوع اللي ما مجروح برقع. تبارك الله على الحاج حميد، تبارك الله عليه. داكشي متوع على مزويناتو. حنا حميد راه معروف عندنا، راه هو الطباخ ديال الحباب وديال كلشي، كيمشي عند الحباب كاملين بصراحة. والحاجة مينا غضرب عليا الحمد لله شي حزمه زبدة. يا الحاجة مينا يلا يلا مينا. حط ها هي هاي. هذيك. فين راه الوسط الاخرى راه؟ ايوا الله يجعلها صدقه مقبولة. عاد كنهضروا هما القلب راه مجروح وكل واحد عالم بيه الله. الموت راه على كل شي حق، ماشي غير على هاد السيدة، كلشي ناس على الموت فجاة وكيبقى فيك الحال. دوق ندوق لك حميد زوين. زيد السمن مزيره مليح لا والو. شوية الملحة. على مليح زعل. باقي اللحم هنا فين؟ في هادي في البرمة. تبارك الله السقيه اول مرة ديال حميد كنشوفها بحال هكا، حيت ملي كيعمر الوسط كيرجع هذاك الشيء الجناب كلشي الروعة. هذيك كيمشي مع الجناب. كيمشي مع الجناب السقيه شي كيفاش كتجي. ليكم الله يجعل ربي يحفظكم ويعطيكم صحيحتكم. الحاج حميد الله يخلي لي بنياته ويعاونو على الزمان، ديما حاضر في الصداقات. تامينه الله يعطيك صحيحتك، الله يجعل ربي يعطيك صحيحتك ديما، الله يخلي لكم ميمتك ويرحم لك باك في هذا النهار. امين، خليكم ميمتك انتي. الله يرحم لك باك اخويا في هذا النهار، تتاجرك لله. حيت الدار ديال السيمو ركراكي قريبه لخالتي سعيدة. مرحبا. طيبوا فيها وقادوا فيها كلشي. مرحبا. حميد راه ديما صاحب الحسنات. الله يحفظك. سعيد راه جيدة وموجودة، الله يحفظك. سعيدة راه جيدة وموجودة، وبنت الخير وبنت الجودة وبنت الكرام، وخيرها سابق علينا سعيدة. وتستاهل أكثر. وهي صاحبة الحسنات وصاحبة الصداقات وصاحبة الدرويش. هادشي هو ديالها، هادشي هو ديال سعيدة. الله يرحمك سعيدة، الله يجعله في الميزان المقبول. الله يرحمك سعيدة، الله يجعل ربي يرحمك. يا ربي ترحمك ويجعل مثواك الجنه. امين، ويثبتها عند الفردوس الأعلى. السؤال. يا ربي الله يثبتها ولحقنا على السؤال. مؤمنين. الله يصبر خديجه، والله يصبر عبد المغيث، أيوب. ويصبر ايوب. الله يجعل ربي خواتاتها. اخواتاتها لا زهره ولا خديجه، والله يجعل ربي امها مسكينه الله يعجل لها بالفرج. راه امها هنا مسكينه ومريضه، الله يعجل لها بالفرج. قال لك عمر كيتبدل بمعمر، كانت الام ديالها مسكينه هي اللي غادي تموت، زقات مسكينه سعيده اللي ماتت، والحمد لله على كل حال. قال لك بنادم ما عمره ما يقول شنو غندير غدا ولا ندير اليوم، عسير تنوصلك. ما عرفنا شكون. كيعيط شوف. ما قال شكون صاحب اليوم شكون صاحب غدا. الانسان صدق وعطي ومد وعاون، والكلمه الطيبه راه حتى حاجه ما تدوم في الدنيا، حتى حاجه ما تدوم، حتى حاجه. كاع من شارك في هاد الصداقه الله يجعل ربي يسهل عليه طعم هاد الناس، الله يجعل ربي يعطيه صحيح، يحفظ لي وليداتو يا ربي ويعاونو على الزمان يا ربي. الله يحفظكم، صدقه مقبوله، الله يجعل ربي يوصلها سعيده ان شاء الله، الله يوصلها سعيده. سير امينه الله يعطيك صحيحتك ستي. فين؟ الله يحفظك اخويا حميد، ديما كتوقف في الصداقات ولد الجوده وولد الكرم، ما عمرك ما خسرتي شي واحد. الحاج حميد الله يحفظ لي بنياته ويحفظ لي السيد العربي، الله يخلي لي وليدو ان شاء الله يكون خليفته، الله يخلي لي خليفته، الله يخلي لي اميره ونهيله نور الاسلام، نور الزهور، نور الزهور واميره، الله يجعل ربي يحفظها ويشافيها، راه هي تبارك الله البكره ديالو، الله يخليها لي اميره. الله ان شاء الله يخرج لي الخير في وليداتو، هو ديما صاحب الدرويش وصاحب الضعيف، ويوقف مع المساكين ومع الناس وحبيب الناس، واللي بغى يقول شي حاجه يقولها. ديما واقف حميد، ديما مطيب مع الضعيف ومع الدرويش. نهار مات لي با 40 يوم ويطعم في عباد الله حميد ويجيب في المونه، هذا هو حاله، هادشي اللي غيلقى. الله يحفظ لي وليداتو، يحفظ لي المراه مسكينه معاوناه، الله يجعل ربي يسهل عليها والله يحفظها، الله يحفظها، الله يشافي لها مسكينه باها حتى هي، ويعاونوا مع الزمن ويعاونوا على بنياتو يا ربي. سيروا اجركم لله، صدقه مقبوله الحباب.